صراحة نحب ولا نكرهوا موجودة من قبل في الحرب التحريرية وجبهة التحرير وجينا يعني دا الجزائر خزان وشبان موجودين يحبوا الكرة منصة حنا بليس كانت حاضرة في حفل دي زاد باسلي وقيم في فندق الماريوت من تنظيم دي زاد ماتش. الحفل هذا كان لتتويج أحسن لاعبين الجزائريين محليا وقاريا، وشهد حضور عدة وجوه رياضية بارزة كما هلال سوداني ويوسف بليلي. وباش نزيدوا نفهموا أكثر على هذا الحفل سقسينا المنظم وقال لنا فكرة الجريدة الإلكترونية دي زاد ماتش أنه تكون تعطي فرصة كبيرة للمنتوج المحلي في الجزائر وأيضا خارج الجزائر في القارة الإفريقية، على غرار اللاعبين كرة القدم داخل القاعة وأيضا كامل المدربين. حبينا نقيسوا كامل لي زاكتور دو فوتبول الجيريان وان شاء الله لطبعات اخرى ان شاء الله. الحفل هذا شهد تتويج يوسف بليلي بجائزة أفضل لاعب جزائري في القارة، وإبراهيم ديب دا جائزة أفضل لاعب في البطولة، وخير الدين مضوي توج بجائزة أفضل مدرب محلي. لحلو أخرب توج بجائزة أحسن لاعب شاب. وبعد التتويج قالنا بسم الله الرحمن الرحيم. نزول في الاول نشكروا دي زاد ماتش على الحفل اللي داروا، هذا حاجه مليحه يحفزوا الرياضيين باش يزيدوا يخدموا ان شاء الله كل عام يديروها باش يمثلوا يشرفوا البلاد الجزائر ان شاء الله. انا راني فرحان على التتويج هذا وان شاء الله هذا اللي يحفزني ويخليني نزيد نخدم اكثر وربي يوفقني. انا دوكا راني مكونسونطري الحاجه اللي مكونسونطري دوكا مع جياسكا مع الفريق تاعي ان شاء الله، وكي خلص العام اللي كتبها ربي مرحبا بها. علواش وسيله من نادي اقبو توجد بجائزه احسن لاعبه في البطوله الوطنيه وكانت فرحانه بزاف. دابور السلام عليكم. شنو نقول لكم شوي فيغ دو موا كي دوج بهذا التتويج، الحمد لله بفضل ربي سبحانه والخدمه تاني، ونشكر كاع لا فامي تاعي اللي وقفوا معايا، ونشكر الفريق تاعي سيافا اقبو. ان شاء الله ديما ندوج معاكم جوائز فرديه وجماعيه معاكم، والعقوبه اللي جوز الاخرين ان شاء الله. لاعب مولوديه الجزائر زوغرانا توج بجائزه افضل لاعب اجنبي في الجزائر، وعبر على سعادته الكبيره بهذا التتويج. C'est un travail d'ensemble, voilà, parce que sans l'aide et le soutien de mes coéquipiers, je ne pense pas être présent ce soir-là. Donc je profite pour les remercier pour ce trophée-là. C'est une véritable source de motivation pour continuer à travailler, continuer à franchir les paliers et puis essayer de continuer à progresser, Inch'Allah. Comment vous voyez le niveau du Mouloudia en ce moment? Ça va pas mal, mais est-ce que vous voyez une amélioration dans le futur? لا هو شوف الجزائر معروفه، الجزائر خزان تاع اللاعبين يعني بصراحه نحب ولا نكرهوا موجوده من قبل في الحرب التحريريه وجبهه التحرير وجينا يعني دا الجزائر خزان وشبان موجودين يحبوا الكره وعندنا امكانيات كبيره وعندنا مواهب، ولكن هذه المواهب تتطلب الوقت، تتطلب الصقل، تتطلب الامكانيات، تتطلب يعني المحيط مهيئ باش هاد اللاعبين يبرزوا على الامكانيات تاعهم. ان شاء الله نهضر مع الثوره اللي رانا نخدموا مع الشيء اللي راه يتغير مع الملاعب مع الامكانيات اللي وضعتها الدوله في النوادي. ان شاء الله راح نشوفوا هذا الثمار هذا الامكانيات وهذا العمل في المستقبل.